السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. اليوم كيف كتلاحظوا جيت نشارك معكم المعلكه نتاع الكركاع واللوز، الصراحه اللي كتجي رائعه. بسم الله على بركه الله. قبل ما غادي ندوزو للطريقه وذكر المكونات، ما تنسونيش بلي لايك الفيديو فضلا وليس امرا، وما تنسونيش بالاشتراك في القناه اذا ما كنتوش مشتركين، وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. بسم الله على بركه الله. كيف كتلاحظوا معايا هنايا عندي الكركاع وعندي اللوز، يعني عندي 250 غرام تاع الكركاع و250 غرام نتاع اللوز، يعني نفس العبار. يعني باش كملت هكذا نص كيلو، يعني 250 غرام نتاع اللوز، 250 غرام نتاع الكركاع. طحنت معاهم واحد الكاس نتاع العنبه نتاع سكر سنيده، يعني كاس العنبه طحنته معاهم، يعني خلطتهم بجوج بيهم، وداك الكاس نتاع العنبه نتاع سنيده طحنته معاهم. الا بغيتو ديروا سكر كلاصي ما كاينلاش، يعني طحنوا معاهم داك السكر. عندي هنايا البنات معلقه صغيره نتاع القرفه اللي غادي ندير غير النص ديالها، ما غاديش نديرها كامله. عندي قريصه هنايا د الملحه، قريصه نتاع الملحه. عندي جوج ديال المعالق نتاع ماء الزهر، يعني بغيتو تضيفوهم اختياريين، ما بغيتوش تضيفوهم ما تضيفوهمش، يعني هادو فقط للتنكيه. وعندي جوج ديال المعالق نتاع الزبده اللي ذوبتها نوازيط، يعني الزبده تذوب معكم مزيان. يعني غادي نضيف هنايا جوج ديال المعالق. غادي نضيف معلقه صغيره نتاع الخميره د الحلوى. صافي، هادو هما المكونات، غادي نولي نعاودهم معاكم. عندي 250 غرام ديال الكركاع، 250 غرام تاع اللوز، قريصه نتاع الملحه، نص معلقه نتاع القرفه، معلقه صغيره نتاع الخميره، جوج المعالق نتاع الزبده، جوج المعالق نتاع ماء الزهر، وكاس نتاع السكر اللي يعني طحناه مع الكركاع واللوز. صافي، هنايا عندي جوج ديال البيضات، يعني عندي بيضه وعندي صفر بيضه، يعني البياض حطفت به يعني على جنب حتى نشوف يعني العجين الا كانت خاصها، يعني البيض عاد غادي نزيد من هذا البياض. يعني عندي هنايا بيضه وصفر بيضه. صافي، دابا غادي ندوز نخدم هاد المكونات هكذا بيدي مزيان. يعني راه قليل اللي كتنجح مع هاد الغريبه، ولكن البنات راه كتبقى في الطريقه وكتبقى في التشكال وكتبقى في الطياب، يعني راه بزاف ديال الناس اللي كيجربوها ما كتصدقش معاها. يعني هاد الطريقه اللي غنعطيكم ان شاء الله، يعني اي وحده كانت مبتدئه ان شاء الله غادي تصدق معاها. وبالنسبه اللي هي نقطه مهمه، يعني الكركاع ما تطحنوش البنات بزاف، يعني كيبقى هكا فيه طريفات ديالو عاد باينين. صافي، غادي نضيف هنايا ديك البيضه وصفر بيضه، وغادي نحاول نجمع. وبالنسبه للبنات هنايا نسيت ما ذكرتش معاكم معلقه تاع الكليكوز اللي هي ضروريه البنات، معلقه تاع الكليكوز ضروريه في هذه الوصفه. يعني كاين اللي غادي يقول لي يعني واش نعوضها بالعسل او لا بالمربى. البنات بالنسبه للكليكوز، الكليكوز راه كيعطيكم ديك التعليكه لداخل وما كيخليش يعني نهائيا الغريبه يعني تسيح معاكم، ولا هو كيجمع هاد الغريبه وكيعطيها ديك التعليكه لداخل. وبالنسبه هاد المرحله البنات علكوها مزيان، علكوها يعني باش يعني راه كتبقى في الخدمه البنات، راه خاصكم هنايا تخدموها. راني ما بغيتش نقطع معكم الفيديو باش يعني نعطيكم جميع الاسرار باش تنجح معاكم. راه هنايا البنات، هنايا اللي كاين السر، هنايا في هاد الخدمه نتاعها كتبان لي يعني انا عاد خاصها شويه، غادي نزيدها من هاد بياض البيض واحد شويه البنات، يعني ما تضيفوش بزاف، ضيفوا القليل هنايا، يعني ما تكثروش بياض البيض. صافي، دابا هنايا البنات كيف كتلاحظوا معايا يعني على هذا الشكل، يعني جات معلكه، يعني شويه يعني مايله هكا تكون جاريه ما تكونش قاصحه بزاف. صافي، دابا غادي ندوز باش غادي نشكلها. وبالنسبه للبنات غادي نعطيكم حتى الطريقه باش طيبوها. وبالنسبه للوز والكركاع راني نسيت ما ذكرتهمش معكم في اول الفيديو، خاصهم يكونوا يعني خضر، ما تحمروهم ما حتى شي حاجه، يعني طحنوهم كيف يعني تجيبوهم مسحوهم هكذا بمنديل ماء الزهر او لا غير منديل مزيان معكم به باش باش يعني ما يبقاش فيهم ديك الغبره وطحنوهم.
المهم صافي البنات، هنايا كيف كتلاحظوا معايا من بعد ما عبرت الكرات نتاعي على هذا الشكل. المهم كل كره درت فيها 24 غرام. كورتهم هكذا كاملين. صافي هنايا عندي سكر كلاصي، هنا عندي سكر كلاصي اللي يكون سبيسيال، وعندي هنايا معلقه نتاع مايزينا. المهم غادي نخلطهم هكذا بجوج بيهم. ضروري انكم ديروا هاد النشا، لان هاد النشا كتخلي السكر كلاصي يثبت فوق ديك المعلق. صافي غنخلطها هكذا مزيان، ونحاول هكذا نفتت دوك الكويرات نتاع السكر كلاصي بيدي. ضروري البنات ديروا هاد المرحله، راه هاد المرحله اللي هي ضروريه. راه مايزينا ما كتخليش سكر كلاصي يتزول من غريبه. صافي دابا البنات هنايا عندي ماء الزهر اللي غنبقى نديرو هكذا، ندهن به يدي، وغادي نهز هكذا الكره ونحاول ندوزها هكذا في اليد نتاعي ونحط في سكر كلاص. صافي غادي ندير هاد الطريقه كامله هكذا. ضروري انكم ديروا مزهر، اولا اللي ما كيفضلش النكهه مزهر يحاول يدير بياض البيض في هاد الطريقه. صافي دابا هنايا البنات في هاد المرحله تاع السكر كلاصي غادي تحاولوا تفندوها مزيان. صافي غادي نبقى ندوز هكذا مزيان، يعني قلت لكم ديروا هكا يعني بهاد الطريقه باش يعني تشد معكم السكر كلاصي فوق الحبه. صافي دابا هنايا البنات من بعد ما ساليت قبضت هكذا بياض البيض، وغادي ندير فيه الكركاع، يعني الكركاع هكا اللي مقسوم على جوج. صافي غادي نحط فوق الغريبه نتاعي وما نتكيش بزاف، يعني غير شويه البنات. راه الا تكيتو بزاف راه غادي ما تصدقش معكم نهائيا، غادي تسرح لكم في الفران. صافي غير هكا، يعني غير حطوا غير شويه تكيو ماشي بزاف. صافي غادي نستمر هكذا بنفس الطريقه حتى نسالي الكميه نتاعي كامله، وغادي نخليها البنات هكا تروح نص ساعه تقريبا، وعاد غادي ندوز نطيبها. ما غاديش ندوز مباشره نطيبها، غادي نخليها نص ساعه يعني باش يتشرب معايا داك السكر كلاصي ودوك المكونات اللي درنا في الكركاع، وعاد غادي ندوز باش غادي نطيبها. صافي البنات المهم غنسالي الكميه كامله ان شاء الله ونرجع معكم. صافي دابا البنات هكا من بعد ما ساليتها غادي نخليها ترتاح واحد نص ساعه، وعاد غادي ندوز باش غادي نطيبها. صافي دابا هنايا البنات الغريبه نتاعي من بعد ما دزت ليها نص ساعه دزت هكا باش غادي ندوز نطيبها. الفران يعني ساخن على 180 درجه، اولا الفران ديال الغاز يكون ساخن مزيان. صافي كنطيبوها بحال غريبه تماما، يعني الطهي نتاعها تكون النار فوقها وهي لتحت حتى طيب معاكم وتشقق البنات عاد طلعوها الفوق. ولكن النقطة اللي غتكون هي مهمة، ما تدوزوش ليها 10 ديال الدقائق او 11 دقيقة في الفران، يعني من التحت ومن الفوق، يعني ما تدوزوش ليها يعني 10 ديال الدقائق او 11 دقيقة. الا دزتو ليها هاد الوقت يعني غادي تجيكم البنات قاصحة. راه واخا يعني كتبان لكم مازال ما طايبة، من بعد ما تخرجوها يعني راها كتكون طايبه، غير خرجوها خليوها تبرد غادي تنجبع معاكم. صافي هذا اللي المهم البنات هذه هي المعلكه نتاعي من بعد ما طابت. صراحه البنات جات رائعه، جات معلكه هشيشه بنينه، يعني كتفتت غير بوحدها. غير جربوها على الضمانه ديالي. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب نتاعكم، وإلا عجبتكم الطريقه ما تنساونيش بلي لايك الفيديو، كذلك باشتراك في القناه الا ما كنتوش مشتركين، وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. ومع السلامه.